لنتعرف سوية على ضيفتنا لهذه الليلة. Hi guys. مساء الخير والسعادة على السكر الزيادة. في موضوع لازم نحكي عنه ضروري. لك بعرف انه بدنا نحكي، شو شايفنا ساقطين يعني؟ بس شو اللي بدنا نحكي هنا؟ ما قال لي شو بدنا نحكي. يعني أنا سكتت سكتت سكتت، آخر شي يعني صرت بوم. لا شيء. ف أنجلا حياتي، ما أكون أنا سبب طلاقك كمان. طب نتجوز الأول وبعدين نتطلق. حتلتجئي للقضاء. بدي خبركم لإلكم كلياتكم، مش بس إنه هيدي أنجلا مدري هيدا، ف مش مين ما كان يعني يلا بيقدر، يعني ما بدي أحكي عن تفاصيل، بس من هون ورايح ما بقى حدا بيقدر يعدني من إصبع إجري. Okay okay، هيدا آخر حكي عندي. وأنا كل ما بفتح فتاحة، ما شاء الله ما شاء الله. هيدا آخر حكي عندي. وأنا كل ما بفتح فتاحة. لك اختفيت عنكم، ما خلصت منكم. كل ما بفتح لازم الأسرة كلها تروح تفتح مع البيت. احنا مش في عصر انفتاح ولا ايه؟ انستغرام بلاقي انجي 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 خوري انجي خوري انجي خوري. شو بدكم؟ انت فاهم حاجة؟ وانت طيبة الحمد لله. يا عمي شو بدكم؟ يا عمي انا اختفيت. تبخروا اختفوا. أين علي عيد ورفعت عيد وأزلامهم؟ كمان تبخروا واختفوا. يعني ليه، يعني ليه كل يوم مع واحد كنتوا بتعملوه جوزي حبيبي صاحبي؟ انتم ما خصكم ان كان ولا ما كان. لك يا أمم، لك يا أمم، اسمعوا شو عم تحكي. ولك مو اخذي حكينا على محمل الجد. ولك انت بتفهمي ولا ما بتفهمي؟ وأنا مأكدة مثل ما أنا بحبهم هني بيحبوني، مثل ما أنا بعتبر حالي لبنانية هن بيعتبروني نفس الشيء مثلي مثلهم. وبهذه الكلمات اللطيفة ختم برنامجي أحمر بالشمع العريض. صيفية شتوية ضلني نايمة بلا تياب. شو بدنا نعمل بهالبلوة هسه؟ Guys حقلكم bonne nuit، بدي قلكن شي. إلا تقول. أنا صيفية شتوية ضلني نايمة بلا تياب. ها؟ يخرب بيتك وبيت بيتك. شوفوا الناس شوفوا. متعودة نام بلا تياب، ما في. الله ياخدك ليريح بيت بقاقور منك. Okay، ف ما بكرة تتفزلك، وعطول انا بتصور وقت قبل ما نامكم بلا تياب لانه انا هيك معودة. من هيك ما بدك تتجوزي ابن عمك، والله لكسر راسك، والله والله لكسر راسك والله، لانه انا هيك معودة نام بلا تياب. عليكي وحدي بلا شرف انتي. أنا قصدي إنه البنت واضح إنها بنت عالم وناس.